مالا باش نقول لك باهي، الحكاية الكل هي راهي حمله توعوية لجماعة SOS قمرت، وهاني باش نحكي لك، استنى سامي. و en collaboration مع SOS قمرت عملت هي الحملة هذه وتحضر في كليب. شكون حتى كي خرجت ما خرجت معناتها tout à prouver اللي هي صحيحه الحكايه، juste باش توعي، معناتها ال message اللي تحب توصله توعي، surtout يعملوا قوانين يحميوا ال bébé اللي يخرج، اللي يجي خارج اطار الزوجيه. surtout بالحق في ديننا الاسلامي راهو عنده حقوقه، راه ال bébé، bon مش والدين، ال bébé عنده حقوقه وواجباته، وممنوع علينا نتهموه بالخايب ولا نقولوا له يا ملقوط وكل شيء. voilà وكا ما حبوش توا معناتها on annonce حتى لين يخرج ال clip. Bon مش كليب، اما معناتها كليب توعوي، وفي وسط SOS قمرت الكليب هذا باش يكون فوتوشوب. يا ولدي تفضح روحها فوتوشوب وبرا، ما باش نصبي خدمة كاملة، راهو vraiment خدمة كاملة. بالعكس message très positif. Bon انا je suis contre، bien sûr contre مرا معناتها تحبر وتخرج روحها وكل شيء، اما وراها message. Bien sûr الناس مش تفهم، هي ما يقبلخيش. وين اللي قلته معناتها واضح، مانيش قاعدة نشجع في les parents اللي يجيبوا صغار معناتها هكا ولاد حرام وكل شيء. انا على ال bébé، على الصغار les orphelins اللي كيما في SOS قمرت، منهم واحد عمره 18 عادت معها جماعة عايشة تهزوت. اي normal، هي ماهيش متقلقة راهو. L'essentiel راني قلت لك le message il est très positif وراس خويا، خاطر شفت حتى الكليب اللي عملته كيفاش ماشية جاية عليهم SOS قمرت ووصلت حتى بالبكي معناها، فهمت ولا؟ انا حكيت كاني كنت by the way، اللي يسالني نقول له صحيحه، كاني كنت هكا ديك علاش سالت parce que انت بالحق جيت نحكي معاه ولا هذاك هو.